لا تندم على خير ومعروف وإحسان فعلته حتى لو لم يشكروك، بل حتى لو نسب هذا العمل لغيرك. يعني تأمل قطعة السكر أعطت الشاي كل ما لديها ثم اختفت، فأصبح المدح للشاي لا للسكر. فلا تندم على خير فعلته وبذلته، فأنت المطلوب منك يعني أنك تبذل الخير والمعروف وليقع حيث يقع. فإن وقع في أهله فالحمد لله فهم أهله، وإن وقع في غير أهله فأنت أهله. يعني أنت لم تفعل هذا الخير والمعروف لأجل مدح مادح وشكر شاكر، إنما فعلت تنتظر الأجر من الله عز وجل. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. البعض يفعل الخير والمعروف وللأسف ينسى احتساب الأجر من الله عز وجل، وقد ينتظر يعني ردة فعل الناس تجاهه، لذلك يحزن إذا لم تأتي ردود الأفعال كما يحب ويتوقع. فقمة العطاء حين يكون المعروف بلا مقابل، إن أجري إلا على الله. بل ما أجمل من إحساس يعني أن تعطي أجمل ما تملك وأنت تعلم أن هذا الشخص لا يستحق، لأنك تتعامل مع الكريم الذي تنتظر جزاءه وثوابه في الآخرة. فإذا أراد الشخص الحقيقة ألا يندم على خير ومعروف وإحسان فعله وبذله، يقال له افعل واذهب، ولا تترقب ردود انطباع الآخرين، وليكن عملك لوجه الله وحده لا شريك له. وكن كقطعة السكر تعطي أجمل ما لديها ثم ترحل مباشرة وتختفي. وليكن لسان حالك دائما وأبدا وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. أسأل الله العظيم أن يصلح أعمالنا ويجعلها خالصة لوجهه الكريم، هو نعم المولى ونعم النصير.